جريمة أقل وصف ممكن توصف بيه إنها جريمة غريبة حصلت في الفيوم. في ناس بتقول إن الجريمة دي مستوحاة من مسلسل الأسطورة، عشان الجريمة نفذت بشكل فيه ارتباط كبير جدا بمشهد حصل في مسلسل الأسطورة الفنان محمد رمضان. المشكلة ان الجريمة دي حصلت في نهار رمضان. طبعا مش هي دي المشكلة الوحيدة للجريمة، يعني دي مشكلة من مشاكل الجريمة انها حصلت في نهار رمضان وبعد صلاة الجمعة في إحدى قرى الفيوم. الجريمة ايه هي؟ عائلة انتقم من زوج بنتها زي بالظبط ما حصل في أحد مشاهد المسلسل. العائلة دي جابت زوج بنتها ولبسته قميص نوم وضربوه في الشارع قدام الناس وصوروه صور كتير جدا وفيديوهات. تفاصيل حضراتكم ان عدد من اقارب الزوجة اتجمعوا بعد صلاة الجمعة بعد ما اتنشر خبر ان هذا الزوج صور بنتهم عارية. جابوه وقلعوه هدومه ولبسوه نفس قميص نوم زوجته اللي قام بتصويرها، وبعد ما صورها حسب كلامهم او حسب اعتقادهم، تحقيقات هي اللي تقول مش احنا يعني، انه سرب الصور دي على مواقع التواصل الاجتماعي. صور مين؟ صور زوجته. اهالي القرية واقارب هذه الزوجة مشوا في الشوارع وهم معاهم هذا الزوج وهم ملبسينه قميص النوم ومرددين عبارات لجميع المرة في الشوارع، نفس العبارات اللي كانت بتتقال في مشهد من مسلسل الأسطورة. كانوا بيقولوا ايه؟ تعالوا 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 صوروه، اتفرجوا. الناس طبعا صوروا المنظر ده وطلعوه مرة تانية على مواقع التواصل الاجتماعي. الزوج كان بيردد عبارات زي فوضت أمري ليك يا رب. طيب يعني هذه الجريمة بكل ما تحمله من قبح، مدى ارتباط العمل الفني اللي فيه مشهد فيه نفس التفاصيل دي قد ايه؟ هل ارتباط كبير؟ هل ارتباط طفيف؟ الموضوع ملوش دعوة ببعضه؟ نعرف من الأستاذ طارق الشناوي الناقد الفني الكبير. أستاذ طارق أهلا بيك، صباح الخير عليك. أهلا يا هيثم، صباح الخير. أستاذ طارق بسأل، أنا متابع الحادث طبعا وقريت عنه. تمام كويس، بس أنا يمكن هيبقى ليا رأي شوية ربما ما نتفقش أنا وأنت عليه قوي. اتفضل يا فندم. الجزء الأول من الجريمة كان إيه؟ إنه واحد صور مراته. صحيح كده؟ طيب خدها منين؟ خدها من المسلسل، خدها من الفيلم، ولا كان في جريمة قبلها إنه واحد فعلا صور مراته؟ الحقيقة كان في جريمة إنه واحد صور مراته فواحد تاني صور مراته وهي في عارية أو شيء من هذا القبيل وحطها على النت. فهناك فعل تم مغاير لكل الأخلاق والمعتقدات والأديان والقوانين والأعراف، وقول زي ما أنت عايز. مشين. لأنه واحد بيشهر بعرضه عادة. صحيح. أنت بتدافع عن عرضك. صحيح. لكن لأول مرة بتلاقي حد إنسان بيشهر بعرضه، فمعناها إنه في جزء عدواني داخل النفس البشرية موجود، جزء مخالف للتقاليد أي ما كانت الدوافع. لكن لازم نبص للواقع. واحد عايز ينتقم من مراته، أوكي مش هيعمل كده، بس عمل عملة متجاوزة المنطق. صحيح. في القرى المصرية وفي الحياة الشعبية في حاجة اسمها التجريسة. عارف انت التجريسة اللي هو بيجوا ويحطوه على حمار بالعكس ويمشوه يزفوه في القرية. فهي موجودة في معتقداتنا. السؤال هل مسلسل الأسطورة لما عمل ده كان هو السبب؟ طيب ما هو في نفس مسلسل الأسطورة كان في قتل، مش انتقم محمد رمضان لما قتل محمد اسماعيل عبد الحافظ. صحيح. كويس، عشان كان قبلها شتم مراته وضرب مش عارفه ايه وعمل موضوع الملابس الداخليه. يعني عايز اقول ايه؟ طب لو كان اهل الست السيده دي قتلوا الرجل، خد بالك دي جريمه ممكن تصل لحد القتل. قتلوا الرجل، كان هيبقى برضو السبب
الاسطوره، ولا ان هناك دوافع عدوانيه ايا ما كان يعني عمقها، وان هذه الدوافع بتختلف من انسان لاخر. حد ممكن في الموقف ده يقتل، حد ممكن يطالب بالطلاق، حد ممكن يعمل زي ما عملوا يلبسوه واحده ست، حد يعمل له تجريفه، يعني حد يرمي في وشه ميه نار. يعني ردود الافعال كلها مفتوحه، وبيبقى السر الحقيقي مش مسلسل او جريمه اتكتبت في الجرائد، بقدر ما ان هناك داخل هذا الانسان خلل جعله سواء كنت انت بتنتقم او بترد الانتقام. يعني اكيد احنا نرفض الفعله الاولى ونرفض ايضا الثانيه، يعني ان واحد يشهر بمراته او يعرض بيها او انه يجي اهلها يعملوا اللي هو عمله. لكن انا لا اريد تحميل المسلسلات او الدراما مشاكل المجتمع او مشاكل النفس البشريه. لا، هناك مشاكل في المجتمع وهناك ايضا تعقيدات في النفوس البشريه. طيب خليني اعمم، وهيكون ده اخر سؤال يا استاذ طارق، استاذنك اعمم الموضوع شويه. يعني البعض راى مثلا ان المسلسل ده بعيدا عن هذه الواقعه وهذه الحادثه، راى ان هذا المسلسل يقدم نموذج سيء لبطل يحبه الشباب، نموذج سيء يقتدى به في التصرفات، يعلي من قيمه البلطجه، يعلي من قيمة تنحية القانون جانبا، وأن من يصعد ومن يرتقي ومن يحصل على الأموال ومن يحصل على القوة هو هذا النموذج محمد رمضان أو ناصر في مسلسل الأسطورة. رأي حضرتك برضو أن ده تحميل للمسلسل أكثر مما يحتمل، تحميل للفنان الشاب أكثر مما يحتمل، ولا هو له دور المفروض ما كانش يبقى هذا أو يخرج بهذا الشكل، خاصة أن في عدد كبير من الشباب مرتبطين بيه ومرتبطين بأعماله وأفلامه ومسلسلاته كما ترى حضرتك؟ بص، التيمة اللي شفتها في المسلسل دي شفناها عشرات المرات مع فريد شوقي، مع عادل إمام، واخد بالك؟ اتكررت كتير مع أحمد زكي، اتكررت كتير إن دايما يخلوا البطل ينتقم لنفسه، وأنت كمتلقي تبقى شايف إن في ظلم اجتماعي واخد بالك واقع عليه، أو ظلم قانوني واقع عليه، فأنت بتتعاطف لا شعوريا مع المنتقم. هي دي اللعبه. بس انا عايز اقول لك التيمه دي اللي شفنا فيها كتير من النجوم انه بياخدوا حقهم بايديهم كويس، وبيقتلوا اللي هو مثلا اغتصب مراته، اللي زج بيه للسجن، امير الانتقام وامير الدهاء، ياخد بالك كلها تيمه واحده. بس لازم يرمي لك انت كمتلقي دوافع اجتماعيه تخليك تتعاطف معاه. ما هو اتظلم، ما هو كان المفروض يبقى في النيابه فقالوا له اخوك تاجر سلاح، ما هو كان بيحب البنت الحلوه بنت الناس، فلما راح لهم اتريقوا عليه انت مين انت وحاجات كده. فهي تيمه. طيب ايه اللي بيخلي بقى العمل ينجح؟ مش التيمه بالمناسبه، النجم. فهو اللي حاصل ايه؟ شيل انت محمد رمضان من المسلسل ده وحط محمود عبد المغني، تاكد وكان شيئا لم يكن. يعني لا حد هيزعل ولا الناس هتتفرج وعادي. اقول لك ايه، المسلسل شفنا منه كتير، ايه ده مسلسل عادي ده ما فيهوش حاجه، لا وهكذا. لكن لما حطيت نجم شعبي بقى هو المتصدر العمل، الملايين راحت له. طبعا معروف حكايه القهاوي كانت قد ايه، كل وقت المسلسل كله بيقعد، كله بيتفرج، كله بيسقف وهكذا. فهي المساله مرتبطه بجاذبيه محمد رمضان. يعني هكون صريح معاك من الاخر، مسلسل متواضع فنيا، وفي تكرار حتى في الدراما كتير قوي، ولو قصوا بالمقاييس الدراميه ملل. بيلعب بفكره التناقض بين الغني والفقير، هتلاقي دايما محتفظ بالحاره الشعبيه اللي فيها فردوس وروجينا وبناتها كويس، والبيت الكومباوند اللي فيه بقى بيسين وستات حلوه وعريانه شويه، وبيعمل حتى مقارنه بين الست دي والست دي، الست اللي بتتعرى والست الحلوه اللي ما بتتعرىش. يعني المهم لعب على المتناقضات اللي هي مباشره قوي. لكن التيمه دي نجحت فقط ليس لانها تيمه مضمونه النجاح، ليس انها مضمونه النجاح، نجحت لانه في نجم شعبي اتولد منذ عامين ايضا في التلفزيون من خلال ابن حلال دور حبيشه، وبيعيد ناصر تجديده مره اخرى. اشكرك شكرا جزيلا استاذ طارق الشناوي الناقد الفني والذي برأ مسلسل الأسطورة مما حدث في الفيوم.